صافي نسيتي فاطمة الزهراء اللي دوزتي معاها وطيحت الولد وفي الاخر تسيفتي عليها. وصافي راه بحال ايه، بحال فاطمة الزهراء، راه بحال بحال. ايوا كان كيقول لي نتزوج بيك، ندير هكا، صبري عليا. في الاخر حملتي؟ حملته، طيحته، عطاني هو الفلوس باش طيحته. السلام عليكم الخوت، من تكونوا بخير ولا خير. الدري تلاقاتنا بغات tester، شحال دوزتي معاها؟ شي عامين، عام بحال هكاك. ما حاسباش؟ ما حاسباش. وشنو وقع لك معاها باش tester انت؟ حملت وطيحت، قال لي سيري طيحيه. ملي طيحته قلب عليا، بغيت دابا نشوف واش مازال تيبغيني ولا ما بقاش. خدا حاجته وزاد. زاد خدا مرحبا حاجته. اختي ديال المريان. آه. اختي مرحبا. الكاميرا واش نضبط لك وجهك هكا اختي؟ صافي خليك هكا اختي. ولا طيب حيتي ولا حيتي راسك من فلوسك؟ ولا عطاني. مزيان، هذا ما نقدرش. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. خويا العزيز، كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك خويا، الله يطولنا في عمرك. خويا العزيز، حنا تنديروا les lives، تنربحوا ناس في les lives. عندنا واحد السوبر ماركت وكل ليلة تنطلقوا live باش تربحوا ناس على المباشر. معنا مرحبا واحد خويا. السيدة دابا خويا العزيز راه ربحات معنا في ال live جوج ديال 13 Pro Max وقسيمه شراء، غتاخذوا بها اللي بغيتو من السوبر ماركت عندنا حنايا. كتشوف الصباح تاخذوا بها اللي بغيتو. غير هي السيدة باش تكمل ليها الربحه خصها تكون déjà en couple. انت تعطينا غير سميتها، الا كنتي هي اللي معنا غتربحوا بجوج. ها عندي وحده خويا. مرحبا خويا العزيز، الا كنتي هي اللي معنا ان شاء الله تربحوا بجوج. واخا خويا، مرحبا. ايه. هيا واخا خويا العزيز، واحد خويا. الدقيقة. شنو سميتك اختي؟ فاطمة الزهراء. خويا العزيز، هي ايه تهضر معاك، هاي راه جاتنا عندنا، خرجت من ال live وجات لعندنا. واخا خويا، مرحبا. ياك اخويا، هذه فاطمة الزهراء. ايه ايه. ايه هذه ايه. فاطمة الزهراء، كي دايرة؟ مزيان؟ الله يحفظك، بخير. صافي نسيتي الايام ونسيتي كلشي. لا ماشي هكاك، ويلي تقولي لي هاد الهضرة هادي. ها وشنو؟ هو راه جيت نقول آية. فاطمة الزهراء قلت ايه. ياك اخويا ياك، صافي نسيتي كيفاش كلشي. الهضرة ديال خويا عاوتاني؟ هيا ايه، شنو هي ايه؟ ياك الشماته، نسيتي وراه كلشي. خرجت بالغلط، ياك. وراه خرجت بالغلط. ياك واخا انا نوريك. ياك الشماته ياك. شاد الهضرة هادي دابا نوصلوا ليها انا وياك دابا. واش تقول لي ايه؟ صافي نسيتي فاطمة الزهراء اللي دوزتي معاها وطيحت الولد وفي الاخر تسيفتي عليها. وصافي راه بحال ايه، بحال فاطمة الزهراء، راه بحال بحال، ما كنت هي دايرة لي زعما انا. ومالك انتيا مالك؟ ما يمكنش انا داير ايه. ايوا انت داير ايه وانا كنت دايرك انت بوحدك. ما يمكنش، ما عمرهاش يمكن، ما كاينش لا شي يمكن، علاش ما يمكنش؟ نتوما ما تتبغيوش هذوك اللي كيمشيو معاكم نيشان، تتبغيو عا هذوك اللي كي هنا وهنا وراه قلت لك شنو هو كاين انايا. ياك الشماته، وسير عند ايه. كيفاش سير عند ايه؟ الله يعاونك. شاد الهضرة عندك دابا انت؟ ايوا شنو هي هادي؟ ايه صافي. صافي تزيدي في الموضوع. كيفاش صافي بقى تجبدي في الموضوع؟ وسير الشماته، سير كنت بحالك انا كاع ما نقول. الشماته دابا، الشماته هذا. الشماته دو. وانا نخرج نقول لك شي كلمة عاوتاني لا صدقتني. يلا قول لي، قول لي شنو سيري باش بالهضرة، سيري، سيري سير بالهضرة، اصاحبي، سير سير سير. كيما فهمتي. كضحكوا على بنات الناس يجي الله من يضحك عليكم. سيري من الهضرة الخاويه. حتى انا راه هضرت معاك، هذه ماشي هضره خاوية، هذه هي الهضرة اللي كاين. انتما ما تعجبكمش الهضرة اللي directe. سير الشماته عند ايه، سير ما كاين لا محبة لا والو، قضى غراضو والله يعاون. صافي دغيا دغيا. وراه هادشي اللي ولا دابا، راه قضي غرض هنا ياك. وقضي هنايا وسير ولا غادي. الشماته، سير سير الشماته، قطع اخويا قطع الشماته. شي فاكي ما تعصبش، خويا العزيز تهضر في هاد السيدة انت وردوري اختي. خويا. دابا هاد السيدة ديك داير معاها شي relation انت؟ oui خويا داير معاها relation. ولكن اخويا العزيز بغيت نسولك الله يحفظك، دابا انت هي كانت déjà زعما حامله منك وطيحاتو وكذا، وانت انت دابا خويا اش غنقول لك دابا، انا في واحد الفيس كندير هنا وندير هنا وندير هنا، شنو فهمتيني تدير؟ خويا؟ الا بغات صافي انا فيا فيس كندير بزاف انا. وهاد ولكن الفيس حيدو، شد الطريق مع وحده ماشي من هنا من هنا من هنايا. شنو هاد مالك؟ شي سيده مسخوط ماشي نهار تهز شي مرض الله يسر. واخا نازل مرق مرض، شوية، اللهم مرق. اللهم وحده راه يجيب الله من يضحك لك على خواتاتك وعلى ولا ولادك من عتولد ان شاء الله. شد معاها وحده، شد مع وحده. يوم انا ما تعيا ديك الوحدة اختي، نلقى وحده اخرى نلقاها باقا خدامه. لا لا والو، هادشي ما خدامش. حتى هي؟ ما راه طالعه في عقبه. راك عارف اخويا، راه ما يمكنش اللي كانت الاخرى مسافرة نلقاو الاخرى في جنبنا. لا والو، لا والو. تيدير السكور اختي. اش من سكور، باين عليه شماته وقواد. وهي راه الطوموبيل عطينا اربعة د الروايد وحده سكور. ياك. دابا تخرج عليك هاد السكور. السكور وربعه الروايد، دابا يخرجوا عليك ان شاء الله. لا قلق برزتنا. صافي خيتي. خويا العزيز، دابا هادشي اللي درتي راه ما فعايل ما والو، عرفتي علاش؟ حيت دابا هاد السيدة هادي دمرتيها صاحبي. دابا انت هي حامله منك وطيحت الولد، ودابا انت مخليها ومشيتي عند وحده اخرى. هاد الصراحة ما تيبانوش ليا فعايل، يعني على الاقل كون ما درتو والو. ماشي فعايل. انا ولد ماشي داك ولد اللي طاح. راه كنت معاك، مع من نكون؟ مالي كنلعب هنا وهنا بحالك. ما نعرف. إي والله ياخذ فيك الحق. وياخذوا فيا وفيك. لا لا، الله ياخذ فيك انت الحق، حيت انت كتلعب هنا وهنا. وكل واحد وكيخلص ربي على قد نيته. ايوا صافي. يعني انت كنت دابا سبحان الله زوينة، اللهم بارك. نيتو زوينة. خايبة، ماشي ولد الناس. كون ولد الناس ما يضحكش على بنات الناس. وجا الله وتقلد عليك اختي، ما تحلفي بالله دايرة غا هو بوحديته. والله تا غير هو. يلا وهي دايرك غا انت اخو، واخا هي الصراحة ماشي ما تتبانش فيها، ولكن زعما انت ما فعايل ما والو اللي درتي. تيديروهاش الرجال هاد الفعايل هادي، والله ما كيديروها الرجال. هو هادشي اللي كاين دابا. ايوا هادشي تقطع اللي خدام. الشماته دابا، سير عاد تقود. سمح لي اخويا، قول لي اختي بغيت نسولك. انت في الاول ما تعرفيش ديري الاحتياط. ايوا كان كيقول لي نتزوج بيك ندير هكا، صبري عليا. في الاخر حملتي. حملته، طيحته، عطاني هو الفلوس باش طيحته. هو عطاك فلوس باش طيحته. ومبقاش يهضر معاك زعما في هاد الايام؟ لا ما بقاش يصوني ما والو. حيدتيه صافي. صافي قلب وجهه. حس براسو صافي راه ولا ناضي دابا، تفك من المشكل. الله يعاون. ولكن كيقول لك حيديه. هو اللي قال لي حيدي. عمني حيدته صافي قلب وجهه. مبقاش يدور بيه. قلال ولاد الناس، قلال الرجال. لا لا كاينين الرجال، شنو ما كاينينش. قلال. كاميرا راجل، حنا راه حنا رجال، les fans عندنا رجال. خوت اللي بغى قلال، يتيستي، كاينين شوف. ولاد الناس. لا، لا، كاين. ياك، كاينين. كاينين ولاد الناس ولكن قلال. قلال شوية. ان شاء الله دابا التكاثر. اللي بغى يتيستي خوتي العزيز، اول commentaire تلقاو الانستغرام. مرحبا بكم كاملين، دوزي معنا ان شاء الله. ولكن ما توريش وجهي. لا ما يبانش اختي. صافي. مرحبا، تحياتي، قطع الله يدير الخير.